أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله. اليهال اللي بالابتدائي ساعات يمسكون أقلام كذي ويسوي كذي، قلد الكبار. ياهل يبي يقلد الأفلام اللي شايفها، يشوف البطل يدخن ويحبون البنات زين، مو شرط كل شيء أنت تسويه تصور. يعني أكو أوضاع مو حلو فيها أنك أنت تصور. يعني مثلا شيء طبيعي، مثلا واحد ممكن أجلكم الله ينظف خشمه، بس مو حلو أنه مثلا وأنا واحد قاعد يصور وأنا شغال. شيء مثلا طبيعي أن الأذن ساعات يتكون فيها شوية شمع، ممكن أني أجيب قطن أذون وأشيل هذا الشمع، لكن مو واحد وهو قاعد يصورني أنا قاعد أفرك بإذني. اللي أبي أفهمه سر التصوير بالزجاير عند المعممين. شنو أنت يعني ناقصك رجولة مثلا، نفس الشباب الصغار اللي تبي تسوي روحك تمسك قلم؟ وريتكم بعض الصور، وهاي مثلا هذه الصورة، يا سلام ماسك الزجارة هالشكل. ليش حبيبي ماسك الزجارة كذي؟ زين، هذا الثاني بعد تشوفوا شلون قاعد يشربها، النظرة نار. ليش هالنظرة هذه؟ ليش مسوي لي عيونك كذي؟ ايش حقه؟ ايش حقه التخرع هذا؟ ها ليش التخرع كذي؟ كنا عصابة، يعني كنا عصابات مافيا، كنا كذي يعني راح اقتلك. وهذا يا سلام، هذا بعد ممزج. شوف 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 ليه فوق الرأس، معود رقبتك لا تنكسر. شنو هذا؟ ليش هالشكل هذا؟ ليش؟ يا سلام. بعد تكفون لا تشوفون هذا اللي قاعد يدخن عادي، يعني قاعد ما ادري يولع سيجاره بمؤخره سيجاره. ابيك تشوف نظره الثاني حقه، الابتسامه هذه، كنا يذكرني بفيلم الجوكر باتمان ريتيرن. هذا شوف، احس شي هذا ابليس يمكن قاعد يقول له اشرب يا معمم. اما الخوئي ها لاحظ الروثمان. زين اكو ياهل انت قدوة، شيله على الاقل سترة عن الياهل. اكو ناس عاديين ما تدخن قدام عيالها، هذا ياهل ما ادري حفيدك ما ادري منو هذا، شيله. وهاي بعد صورة هم بالروثمان، روثمان ازرق بعد ما يستغني عنه. طبعا السيد الخوئي ما يشتغل. من وين مصرفه؟ أكله وشربه من فلوسكم. فهذه الزجاير من وين؟ من فلوسكم، من أخماسكم. حلو؟ ماشي. أنا مشتاق حق كشمش، وأدري أن كثير فيكم يطالب بعودة كشمش، فلذلك راح أروح حق كتاب كشمش اللي باقي لنا، آخر كتاب اللي هو رسائل ومسائل. بعدين نرجع إن شاء الله حق كتاب سيد طقعان، كتاب ثاني غير كتاب هذا، لا مذكرات طقعان. هذا كتاب رسائل ومسائل اللي أرسل لي إياه مشكورا على الإيميل، جزاه الله ألف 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 خير. مع الأسف ما عندي مطبوع، يعني اضطرينا أن نطلب من الناس اللي يقدر يدز لنا وجزاهم الله خير، دزوا الكتاب. طيب، قبل لا أبلش نقرأ جزء من المقدمة، علشان شنو راح يرد في الكتاب من بلاوي ومن مصايب. تعرفون شنو يقول؟ أأمل أن تكون هذه الرسالة البسيطة بين قوسين رسائل ومسائل في خدمة الحق والحقيقة، كما أسأله عز وجل أن يجعل كل ما أكتب وأقول في رضاه ورضا أهل البيت عليهم السلام، وليرضى من رضي وليغضب من غضب، وحسبي قول الإمام علي عليه السلام: صانع وجها يكفيك الوجوه والسلام.
محمد حسن الكشميري كشمش، أم المقدسة ذي الحجة 1431. طيب السؤال: هل صحيح ما نسمع أحيانا بأن فتاوى بعض المراجع الشيوعية كفر وإلحاد؟ في عام 1960 كان وراءها ضغوطات ودفوعات مالية أم أنها من منطلق ديني بحت؟ أفيدونا كما عودتمونا بجرأة وشجاعة لأنكم من أهل الخبرة واطلاع واسع بحكم موقعكم العلمي والاجتماعي. جاسم حياوي السعيدي، 5/2/1996، بغداد. الجواب: لا أستطيع الجزم بما أقول، ولكن هناك بعض المؤشرات تدفع الإنسان إلى التأمل. فمن المعروف آنذاك أن السفير المصري ببغداد في الستينات وهو أمين حامد هويدي لعب دورا مشبوها، وكان يتردد على النجف الأشرف ويلتقي مع بعض أولاد المرجعيات وأشخاص من الحواشي. يا مسخرة، تقولون حق الناس عميل بريطاني، على الأقل عميل بريطاني فخر، يعني بريطانيا الإمبراطورية التي لا تغيب عنها الشمس، بس أنت عميل مصري؟ مسخرة أنتم. وكذا الحال في بغداد. وأنوه على أن عبد الناصر لعب دورا في إسقاط الزعيم قاسم، وكان يكرهه كرها شديدا بسبب كرهه للشيوعية. ورغم أن عبد الكريم قاسم لم يكن شيوعيا أبدا، وإنما الشيوعية ملأت العراق بسبب كسر الطوق والكبت الذي كان موجودا في العهد الملكي. وباختصار فقد عمل عبد الناصر بالتعاون مع أطراف دولية وإقليمية للتخلص من الزعيم قاسم. إذن استخدم نفوذه واستخدم المرجعية، يستخدمونها المنظمات الإقليمية والأطراف الدولية، وما زالوا يستخدمونها إلى يومنا هذا لتحقيق أغراض معينة. ثم أن أحد أبناء السيد الحكيم وهو محمد رضا كان خصما لدودا للزعيم قاسم، وهو أحد العناصر المهمة التي أفشلت مشروع الزعيم قاسم الذي عرضه على السيد الحكيم حينما زاره في المستشفى ببغداد أوائل الثورة في عام 1958. وكان نجل السيد الحكيم المذكور يلتقي السفير المصري هذا ومعه آخرون. وقد أطلعت آنذاك على خبر مثير للشبهة، وهو أن فتى من أبناء أحد المراجع الذين تضامنوا مع السيد الحكيم في هذه الفتوى جاء إلى البقال المجاور لهم ليعطيه ديونه وهي كثيرة، فتعجب البقال لأنه لم يعهد من والد هذا الفتى ذلك لضيق أحوالهم المادية. قبل كانوا المراجع يتسلفون من البقال، يسجل على بيت سيد فلان هالكثر، شروا مثلا جبن، شروا يعني أي مشتريات أغراض حق البيت، مسجل، ويسددون يعني شوي شوي. هذا يا مرة واحدة سكر الحساب. فهذا استغرب شلون يعني أدري بحالته، إلا أن الفتى أفلتت منه كلمة إذ قال له أن السفير المصري كان عند أبي أمس وأعطاه. يا عميل مصري، يا رأفة الهجان، ويقولون حق الناس عملاء لبريطانيا، ما بريطانيا هي اللي سوت مصر. وهنا أذكر أيضا ما سمعته من المرحوم السيد محمد البغدادي من مراجع النجف الأشرف أن نقط ونقط أخذوا الملايين وأصدروا هذه الفتاوى. وللعلم فإن خالد بن عبد الناصر زار الكويت. عبد الناصر كانوا ينادونه أبو خالد، جمال عبد الناصر، زار الكويت بعد تحريرها من الغزو عام 1993، وكان ذات ليلة يسهر في ديوانية أبو شيبة، وذكر لهم هذه القصة بأنه دخل إلى مكتب والده ذات يوم، وكان يدخل عليه دائما لأغراض عائلية، لكنه ذات مرة وفي أواسط الستينيات دخل ففوجئ بمدير مكتب والده أشرف مروان وهو زوج أخته يمنعه من الدخول. طبعا هذا أشرف مروان هم في حكي عليه أن هل هو استطاعوا الموساد أن يجندونه ليكون عميل،
في ناس تقول هو عميل، لأن حتى الصحف الإسرائيلية حزنت لمن مات. وفي ناس يقولون لا، وفي ناس يقولون هو عميل مزدوج. وتقدرون يعني تدورون في اليوتيوب مثلا أو في نتفليكس. أعتقد كان اسم الفيلم أو يعني هو فيلم وثائقي على نتفليكس، أنا شفته أعتقد اسمه سباي فولن أو شيء كذي، يعني سقوط الجاسوس. يبين لك يعني ان ناس تقول هو هني، ناس تقول هو هني. عموما انتم تقدرون يعني بذكائكم تشوفون على اليوتيوب، حتى برامج اللي ما عدا نتفليكس يقدر يشوف باليوتيوب، يشوف انه يعني في اطراف تتهمه بانه هو جاسوس لاسرائيل، واطراف تقول لا. المهم، وهو زوج اخته يمنعه من الدخول، ولما ناقشه اعتذر له ان والده اكد على ذلك. يقول: فجلست في المكتب طويلا، وبعدها خرج رجلان طويلا القامة، ثم دخلت على والدي فشكوت له منعي من الدخول عليه، فقال: أنا أمرت لأن اللقاء كان مهما وحساسا. ثم قال لي أن هذين الشخصين أحدهما جورج بوش، وهو الملحق العسكري في السفارة الأمريكية ووكيل CIA. بس جورج مو طويل، يعني خبري جورج بوش مو طويل قامة، يعني عشان يقول طويلة قامة. والمهم بعد احنا يعني على المكتوب. أما الثاني فهو صدام التكريتي لعنة الله عليه. وكان صدام آنذاك يقطن في القاهرة بعنوان أنه طالب، يعني لأن صدام كان في القاهرة يدرس حقوق، بس ما كمل يعني لأن صارت الثورة ورجع. ثم قال لي والدي أن جورج بوش يعرف هذا الشاب العراقي صدام التكريتي بأنه الحاكم القادم للعراق. ختاما أقول أن عوامل ومساعي محلية وإقليمية ودولية وأموالا كانت ترسل من وراء المحيطات للإطاحة بالزعيم قاسم، وهو ما حصل بالفعل. هذا ما أعرفه، والله أدرى بوقائع الأمور. انزين، كشمش الحين يدز رسالة، يعني الكتاب هذا رسائل ومسائل، في بعضها يجاوب، في بعضها هو يدز رسالة. يدز حق عادل رؤوف، الكاتب عادل رؤوف اللي مر معانا في كتاب شو اسمه الصدر بين دكتاتوريتين، وكتب ثانية تناولناها. يمكن تناولت معاكم، يمكن وريتكم عن مرجعية الميدان أيضا لهم نفسه، وإن شاء الله راح نيهم بعد فترة حق كتاب عراق بلا قيادة. لكن المهم هو هني قاعد يتكلم عن الكتاب اللي استعرضنا منه أكثر من وثيقة، اللي هو كتاب محمد باقر الصدر بين دكتاتوريتين. فكشمش قرأ الكتاب وكاتب هني رسالة في الكتاب ماله حق عادل رؤوف، يقول له أن أنا قريت كتابك. فيقول له: بسم الله الرحمن الرحيم، أخي المهذب الكاتب القدير الأستاذ عادل رؤوف، سلم برعاية المولى. السلام عليكم. وبعد، قرأت كتابكم محمد باقر الصدر بين دكتاتوريتين، كما قرأت لكم من قبله كتبا أخرى، لكن هذا الكتاب شدني إليه جرأة القلم وشجاعتكم في الأطروحة. ولا أبالغ إن صارحتك بأني قرأته أكثر من مرة، وقد ألقاني الكتاب في آتون اللوعة والحزن وضراوة المأساة لطائفتي التي ابتلاها الله بما ابتلاها به، وعدت من جديد إلى محنة هذه الطائفة التي وقعت به منذ مئات السنين في أعقد حالات الابتزاز والغش. شأنها شأن من يأكل من مطعم طيلة عمره دون أن يعلم بأن طعامه من لحوم الكلاب والقطط، أو من يراجع طبيبا لأوجاعه كل حياته، وآخر المطاف يكتشف أن الطبيب وهمي ومزيف. أيها العزيز، ثق واعتقد بأني ومنذ بواكير صباي بدأت أكتشف هذه اللعب والحيل، وكيف يتم إغراء العامة بالجهل، وكنت أبصر الوجه الآخر للأمور تماما باعتباري ابن النجف الأشرف ووليد هذه المؤسسة، وترعرعت في جحورها وكهوفها، ولاحظت كيف أثرى من أثرى، شلون يعني صار عنده فلوس، على حساب هذه التشريعات التي ما أنزل الله بها من سلطان. زين، أنت نفسك، احنا صدق نسينا نقول الفقرة اللي دائما نقراها حق كشمش اللي طيح الله حظه بأن قال بأن مظلومية الزهراء صلوات الله وسلامه عليها ليست من ضروريات الدين والمذهب، لكن هو في كل كتاب من كتبه يتباكى على
الوكالة التي لم تعطى له من قبل السيستاني بسبب وشاية أخوه مرتضى الكشميري واتهامه له بالتلاعب بالوقف الشرعي. إذا أنت كنت عارف وتقول أنك عارف من صغرك، فليش أنت كنت تسعى وأنت كنت كبير يوم طلبت الوكالة؟ لأنك أنت طلبتها من السيستاني. السيستاني ما كان بارز بالثمانينات ولا بالسبعينات عشان نقول أنك كنت صغير ذيك الفترة. السيستاني ما برز إلا بعد وفاة الخوئي، لكنها اكتسبت قالب التعبد والتقدس لتكون أخطر مؤامرة لامتصاص أموال الناس واستعبادها وجني خلاصة أتعابها. وشاهدت وأنا في أواسط العقد الثاني من العمر كيف كان بعض زملائي في الدراسة يكابدون الجوع والفقر وقسوته، ثم ساقهم الحظ إلى مصاهرة المرجع أو صهره أو ولده، وإذا بالواحد منهم يقفز من فقير مدقع إلى شاب مغامر يغلق باب بيته وأكداس الملايين تحت تصرفه. وشاهدت الآغا الفلاني كيف كان حائرا في تدبير 600 فلس لسداد فاتورة كهرباء منزله، ثم طبخت له الشبكة الفلانية المرجعية بالتنسيق مع السفارة نقط. يعني أنتوا العملاء، أنتوا أتباع السفارات يا معممين، مو اللي يتكلم عن المرجعية، لا، أنتوا أتباع السفارات. واحد تبع السفير المصري، واحد تبع البعث، واحد تبع مدري منو، ومع تلك الجهة الدولية وتلك الجماعة، وصار مرجعا لهذه الطائفة، ثم مات عن مليارات من الدولارات ورثها للمراهقين من أبنائه وأسباطه وأحفاده ليصبحوا أباطرة المال، وتقدم لهم إدارات البنوك في سويسرا ولندن وأمريكا اليوبيلات الذهبية باعتبارهم أكبر أصحاب ودائع ثابتة في بنوكهم، وهي ليست إلا من الحقوق الشرعية والأخماس اللي من فلوسكم اللي أنتم تدفعون خمس حق المرجع، رغم أن إمامكم أباح الخمس، لكن يطمطمون على هالسالفة هذه عشان يخلونكم تظلون تدفعون باستمرار. فأنتم تدفعون وما تفكرون. الصنمية تعميكم من التفكير أنه تحاسب المرجع تقول ليش ولدك ما يشتغل وأنتم تقولوا لنا اشتغلوا، وتقولوا لنا قصص عن الإمام علي أنه كان يشتغل، تقولوا لنا أن أصحاب الأئمة كانوا يشتغلون، وانتوا لا، انتوا أفضل من الإمام علي ولا انتوا أفضل من أصحاب الأئمة علشان ما تشتغلون وتاخذون من فلوسنا وقاعدين لا شغل ولا مشغلة وتتكدس الأموال عندكم. هذا بالإضافة إلى 80 ثروة باطلة حظي بها أحفاده ولصقائه ومرتزقة حواشيه. وكل هذا الابتزاز يتم باسم القداسة وباسم العقيدة والدين وذر الرماد في العيون. أيها العزيز، منذ شبابي وقد سمعت من فم السيد الحكيم إلى أذني مباشرة وهو يتحدث بصوت هادئ: نحن لا علاقة لنا بالحقوق الشرعية، وإنما نحن أفراد مؤتمنين عليها. يا ابني، فأي مورد يحرز فيه رضا الإمام عليه السلام تصرف هذه الأموال. وسمعت من السيد الروحاني وهو يتحدث في مجلس خاص وليس للنشر قال: نحن لا يوجد لدينا دليل واحد حاكم على علاقة المرجع بالحقوق الشرعية والأخماس، فالتقليد شيء ودفع الحقوق شيء آخر. كلام واضح، فلا تدفعون للمراجع وعيالهم ووكلائهم رجاء. انتهى كلام هذين السيدين. هذا وأني أدعوك يا أخي عادل كما أهيب بغيرك من ذوي العقل الوقاد بمراجعة أمهات المصادر الفقهية لمتابعة واكتشاف هذه الحقيقة التي غيبت على الناس. بأمرك سيدنا، بأمر الكشمش أنا فعليك، راح أقعد قاعدة حق الخمس، بأمر الكشمش أنا. وعتم أمرها على هذه الطائفة المقهورة المغلوبة على أمرها. يمكنك على عجل مراجعة كتاب حدائق الأنس للمرحوم آية الله السيد إبراهيم الزنجاني صفحة 96. يعني يا ريت اللي عنده بعد يسوي لنا برنت ورحم الله والدي يصور لنا إياها ويدزها لنا على الإيميل مثلا. وكذلك مراجعة الآراء الفقهية للمرجع الأصولي الميرزا باقر الزنجاني. شباب ساعدونا بعد، انتوا
اللي يدز لنا نطلعها احنا نسوي لها برنت ونديها. ومراجعة ما كتبه المجلسي في البحار حول صرف الخمس، إذن البحار حول صرف الخمس، وكذلك جواب المرحوم البحراني في الحدائق في باب الخمس في جواب المرحوم المجلسي. أوكي؟ وكذا الجواهر وغيرها من أمهات الصناعة الفقهية. اللي يقدر يجمع لنا هالوثائق هذه ويدز لنا إياهم، سوي لهم برنت حلو، بعد فترة كذي اني على موضوع الخمس بعد مرة ثانية. لكن العجب العجاب حين ترى وتلاحظ المؤامرة الفنية والمعقدة في فبركة الأمور وبلورة الحكم الشرعي على صعيد الرسائل العلمية في التاريخ الشيعي. راجع أول رسالة عملية وهي رسالة جامع عباسي، ومرورا بأكثر من 65 رسالة عملية إلى زماننا الحاضر، تلاحظ بوضوح عملية استدراج الناس وعمق المؤامرة وخطورة الشباك. يمكنك بدقة قراءة المتون في هذه الرسائل حول مسألة صرف الخمس والتدرج الهادئ في قنصه. يا شباب حتى اللي ما يقدر يدز لي، على الأقل اكتب في التعليقات، مثلا تقدر تكتب عن إباحة الخمس، حط في التعليق الروايات الأدلة اللي تدل على إباحة الخمس، تخبط العلماء مثلا، أي شيء تقدر أنت تساهم فيه ساهم. قلنا أن هذا البرنامج مو بس أنا ألقي عليكم، لا، برنامج مشترك كلنا، اللي يقدر يساعد، اللي يقدر يساعد بلايك، اللي يقدر يساعد بأنه يكتب تعليق مثلا مفيد. أبي تعليقات مفيدة، أنا واحد يكتب تعليق مفيد يفيد اللي يطالع الموضوع ومهتم، لأن هذا برنامج طويل وبرنامج فيه حقائق علمية وفيه أدلة ونصوص وكتب ووثائق وصور وإلى آخره. فالواحد لمن يبي يقرأ أو يبي يستمع إلى المقطع يقرأ هم تحت المصادر تساعده، يقرأ تعليقاتكم مثلا تكون مفيدة فيها أدلة مصادر إلى آخره تدعم الموضوع. يمكنك بدقة قراءة المتون في هذه الرسائل حول مسألة صرف الخمس والتدرج الهادئ في قنصه. إذن هناك تدرج، كان في تخبط في أخذ الخمس إلى أن شوي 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 شوي, شوي قاموا خلاص ياخذون ويجبرون الناس أنك ما تقدر تصرف جزء من الخمس إلا يقول لك تأخذ موافقة المرجع وإلى آخره. وهذا حكي فاضي. حتى ذهب بعض الفقهاء الكبار خصوصا المتأخرين من مراجع النجف إلى التشدد في تسليم الحقوق للمقلدين، وحتى بالنسبة إلى سهم السادة الأحبط وجوبا أخذ الإذن من المقلد. قلت لك أنك ما تقدر تتصرف إلا ترجع حق المرجع، كذي يقولون لك. تعالى ديننا ومذهبنا عن هذه البدع والمداخلات علوا كبيرا، ولولا هذه الخدع لما ابتزت المليارات من أموال هذه الطائفة لتبسط بها الموائد الفخمة والقلائد والملابس الثمينة، ويعيش المدللون من ذوي المراجع وغلمانهم وصبيانهم أسعد أنواع الحياة والرغد، يتنقلون بين قصورهم في إيران والعراق ولبنان وسوريا وأوروبا وأمريكا، والعزاء كل العزاء لهذه الطائفة المغشوشة. أنا أقدر لك جرأتك، وأكبر فيك شهامة القلم وحيوية الرأي، وأسأل الله أن يحميك من هذه العصابات التي طالما ارتدت عباءة التقدس والتباكي على مظلومية أهل البيت عليهم السلام، لتضمن حياتها ومواردها المترعة بالعافية والرخاء. ولكن كل شيء له ثمن، ولا أستبعد أنك ستدفع الثمن حتى يقضي الله أمرا فتستيقظ الناشئة الجديدة وهي الأمل، وتستفيق من هذا التخدير الخطير الذي عصبت به العيون. لقد صرحت على المنبر قبل 20 عاما في الحسينية النجفية في مدينة قم في شهر رمضان المبارك لتحريك بعض الأذهان عسى أن تستفيق، وشرحت بأن مدخول الطائفة من الحقوق الشرعية والأخماس يكفي أن لا يبقى محتاج في هذه الطائفة، لكن العقدة بأن 80% منه يذهب في الجيوب الخاصة والمحسوبيات يا جماعة على هالطاري هذا تقدرون ترى أنتوا تسوون بعض الأشياء، أنك مثلا إذا أنت تعرف إيميل تاجر ممكن أنك أنت تصور له المقالة هذه وتبعث له إياها، أو تأخذ المقطع هذا اللي أنا أقرأ فيه المقالة هذه وتبعث له إياها إذا عندك واتساب لتاجر، أو أنك أنت إذا جمعت الروايات اللي تتكلم عن إباحة الخمس
أدلة إباحة الخمس في عصر الغيبة أنك أنت تبعثها، وخصوصا للتجار، لأن أكو بعض المعممين يعني مشنقل له واحد من التجار، هذا حقي أنا بس، ما حد يقرب يمه، هذا أنا شاد قلب ما في أحد يأخذه، بس حقي. ياخذ منه فلوس، يحلب منه فلوس، كل شوية جايله أبو فلان محتاجين ما أدري شنو، أبو فلان دعينا لك. فنبههم أن ترى الموضوع كيت كيت كيت، وهذيلا قاعدين ياخذون الأموال، ونبهه على موضوع عدم عملهم، وأنهم هذيلا مو أفضل من أصحاب الأئمة عليهم السلام، ولا أفضل من الأئمة علشان ما يشتغلون، قاعدين كل واحد ما شاء الله ديودش كبر ويقعدون يطلبون فلوس من الناس. فثارت ثائرة الحواشي والأولاد، لمن هو ألقى المحاضرة كشمش قبل 20 سنة، ثارت ثائرة الحواشي والأولاد، وجاءت ردة الفعل بتهديدات وصلت إلى حد التصفية الجسدية، نصفيك نرميك، حسب هاتف فاجأني منتصف الليل من العاصمة البريطانية، وأصبحت أضايق على مصدر عيشي من بعض أبناء المراجع وأصهارهم والمرتزقة الذين يعيشون على فضلات قصاعهم. يعني قاموا يحاربونه، خصوصا أنه هو كونه قارئ، فيقولون حق الناس مثلا لا تقرونه. لكني معتقد أن مهما كانت الحيل وأساليب المكر الدقيقة، ومهما استخدم فيها اسم أهل البيت ومظلوميتهم وقضية المتاجرة بشعارات الولاية وما شابهها، فإن الزمن كفيل بإيقاظ الجيل الجديد ولو تدريجيا وببطء. وليت الأمر اقتصر على المال، لكنه ينسحب أحيانا بأخطر في استهلاك اعتبار المرجعية وهيبتها في التسقيط والتهميش والتصغير، وطرد هذا وذاك، وتضخيم بعض الدمى وفرضها على رقاب الطائفة تحت التستر بعباءة التقدس والتعبد والدين، واستغلالا لحسن الظن المفرط عند هذه الطائفة وغفلتها وبساطة الكثير من الناس فيها. لقد كان لنا أمل، أو لاح لنا بصيص أمل، حينما طرح الشهيد محمد باقر الصدر أطروحته التاريخية، وهو مشروع ترشيد المرجعية وصيانتها من تلاعب هؤلاء العابثين، لتكون في خدمة الأمة والإسلام، ولتخلص إلى الأبد من سيطرة الحواشي من نباشي القبور وأكلة السحت. وعشنا معه أملا كبيرا، لكنه قتل بقرار دولي جائر، فقتل شخصه كما قتلت شخصيته بقرار سري أقصى. يقصد قتل شخصه من قبل صدام، أما قتلت شخصيته يقصد فيها من قبل المراجع طبعا، وذلك من أقرانه يعني المراجع وأبناء صنفه، فسقط شهيدا لتفرح تلك الجماعات وتتبادل أنخاب الانتصار والنشوة والحديث ذو شجون. أخي العزيز، آخر الكلام هو أني لما أنبش ذاكرتي يعج ذهني بأمر الغصص وأدهى الذكريات مرارة وألما، ولو أتيح لقلمي الانسياب والاسترسال لاتسع لتدوين موسوعة كاملة، ولكن رسالتي هذه شقشقة هدرت، وسامحني على الإطالة رغم أني في صراع مع قلمي. سر في طريقك والحق من ورائك، وما خاب من كان الحق ظهيرا له وأسلم لمحبك. كشمش في قم المقدسة ذي الحجة عام 1423. هذا اللي بعثه كشمش حق الكاتب العراقي عادل الرؤوف. عادل الرؤوف هذا كتابه عراق بلا قيادة، في كثير من الوثائق، بعضها مهمة بعضها يعني غير ذات أهمية، فعندي دقائق فراح أنتقل من كتاب كشمش إلى حبيبه اللي دز له رسالة عادل الرؤوف. يعني يمكن الوقت يسعفنا أني مثلا آخذ باخذ لي يعني رسالة رسالتين أو وثيقة وثيقتين إذا مداننا الوقت. أغلبها كلام حول فضل الله
ومثلا تأييد بعض الناس حقه. ماشي. هذا هني في وثيقة حلوة ودي كان أقراها، بس الخط هني مو واضح يعني صغير، تحت عنوان قصة المرجعية من العمق. قصة المرجعية من العمق. يقول يعني العنوان يشد. شو يقول؟ يقول حول ملابسات ترشيح مرجعية السيستاني وما سبقها بشأن مرجعية الروحاني. يعني عقب ما مات الخوئي كان المفروض الروحاني هو اللي يمسك، لكن صارت صفقة، صار شيء خلى السيستاني هو اللي يمسك بعد الخوئي. هذه هني هم في الملحق رقم 9 إذا تلاحظون. شوف هذا ملحق رقم 9. أوكي. شو يقول؟ يقول صورة كلام بالفارسية صادر عن الإمام الخميني. شنو تكلم الخميني؟ وهذه من القضايا اللي يخفونها الناس، يعني حتى أتباع الخميني أتباع الخوئي يخفونها القضايا هذه على أتباعهم. حول هدية أرسلها السيد الخوئي إلى شاه إيران، وصورة رسالة شكر بعثها شاه إيران إلى السيد الخوئي تنشر لأول مرة. طبعا شو اللي دزله؟ حسب معلوماتي أن دزله خاتم عقيق مكتوب عليه يد الله فوق أيديهم، يعني بمعنى أن كأنه يقول له الله ينصرك على الشاه، الله ينصرك عفوا على الخميني يا الشاه. زين. هني هم أحمد الحسني البغدادي باعث رسالة حق عادل رؤوف، نفس يعني تشابه تقريبا رسالة كشمش، اللي هو تركز على الوضع المتردي للحوزة الدينية. شوف هذا، هذه هي الوثيقة. ماشي. إن شاء الله راح نمر على بعض هذه الوثائق. مثلا هني شخص من القطيف يسأل السيد الخوئي حول التشكيك بمرجعية السيد محمد الشيرازي. إن شاء الله احنا راح نيجي حق كثير من الحقائق والوثائق اللي موجودة في هذا الكتاب، لكن عقب ما نخلص من كتاب كشمش ويمكن نرجع حق كتاب ثاني حق سيد طقعان. لا تنسونا من الدعاء. هذا وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم.